إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام على شاشة قناة الدراري دروس وتمارين. مرحبا بكم في فيديو جديد للقناة لدروس الدورة الثانية للسمستر 2 للسنة الثالثة إعدادي. بالنسبة لهذا الدرس كنت غادي ندير اللايف، لكن لسوء الحظ استسمح واعتذر، عندي واحد المشكل في الهاتف اون ديريكت، اللي خصني نصلحو عاد ندير لايف مزيان. اذا غادي نقراو هاد الجمل لي دو فراز. Elle va à l'école pour étudier. Elle va à l'école pour étudier. إذن هذه دابا هي أذهب إلى المدرسة لأجل أو من أجل الدراسة ولأجل الدراسة. هذه إذن كتلاحظوا هاد الكلمة شنو؟ بور هي بالعربية لأجل، مزيان، هي بالعربية لأجل إذن إتوديي هادي عاوتاني الدراسة. مزيان. إذن ماذا تلاحظون؟ أذهب إلى المدرسة لأجل الدراسة. إذن هذا لأجل الدراسة. الدراسة هي الهدف من الذهاب إلى المدرسة. إذن هذه الدراسة هي الهدف للذهاب إلى الدراسة. إذن الدراسة أذهب إلى المدرسة لماذا؟ كطرح pourquoi. مثلا il va à l'école pourquoi. مزيان. ou bien pourquoi tu vas à l'école pour étudier. هذا هي واحد الأداة un outil du but. هذا outil هي الأداة اللي كتميز الهدف. إذا هذا هو الهدف. إذا هذا إن شاء الله في هذه الحصة غادي نديرو l'expression de ماذا؟ du but. L'expression du but. Bien. Eden, ou bien le subordonné circonstanciel du but. Subordonné, subordonné circonstanciel du but. هذا الدرس اللي غنديرو اليوم ان شاء الله ونفهموه في الدار مزيان. هذا هو الدرس. إذا l'expression du but اشنو هو l'expression du but؟ اللي كيميزو ماذا؟ اللي كيميزو l'expression du but. مثلا في الامتحانات الجهوية دائما الأغلبية كتكون غلف دون التكست une expression de but. كتخرج واحد الجملة، مثلا هذه الجملة كاينة في النص غادي تخرجها هكا لأنها فيها فيها ان اوتي دو بيت. اللي كيميز البيت هي اكسبرسيون دو بيت، العبارات الهدف، الهدف من الجمله. مثلا قلت لك اودي كنمشي عفوا للمدرسه. علاش كتمشي؟ مثلا اذا كنمشي باش نقرا، كنمشي للمدرسه باش نقرا. هذه مزيان. ils ont expliqué afin que nous comprenions. يشرحون قصد أو لأجل فهمنا، من أجل فهمنا. مثلا أنا دابا أشرح j'ai expliqué afin que vous comprenions.
كومبروني عفوا كومبروني مثلا يعني انا اشرح من اجل فهمكم باش نتوما تفهموا مزيان. اذا هذه يشرحون من اجل فهم مزيان. يشرحون من أجل يعني من أجل لماذا يشرحون؟ هذا هو اللي كيبين. إذا هذا اللي كتبت يعني هذا اللي كتبت أفانكو هو ان اوتي بحال هذا ان اوتي بور ان اوتي دو بيت بيان. إذا ها هو الهدف هو هذا كومبرونون الهدف من الشرح. الهدف من الشرح ديالهم مزيان ولا الهدف. اذا هذا هو الدراسه هي الهدف من الذهاب الى المدرسه. على ما اظن غتكونوا هذا اذا غتكونوا فاهمين. اذا دابا غادي نمشيو كيفاش كنخرجوا كيفاش غادي نخرجوا من النص ولا من التكست. يعني كيفاش كنخرجوا دابا عندكم بزاف ديال لي زوتي يعني الادوات اللي كتميز يعني l'expression de but bien subordonné circonstanciel du but. إذا مثلا pour إذا كنشوفوا pour إذا اللي تبعوا واحد الفعل واحد لو فيرب هذا فيرب هذا فيرب. إذا هذا فيرب واش كونجيغا أو bien واش كونجيغي au présent ou bien au passé ou rien. إذا non il y a un verbe infinitif. إذا verbe infinitif. يعني شنو هو infinitif؟ ما تحولش يعني انه ما تحولش. يعني كاين infinitif ديالو étudier ها هو c'est un verbe de premier groupe étudier وهذا ما تحولش كاع ما تحولش. كذلك مزيان. إذا كاين مثلا pour يعني كاين هذا هو pour afin كو كيكون بعض الأحيان ما كيكونش حتى هو كيتحول مزيان. إذا afin كو بلس infinitif مثلا ولا إلى آخره. إذا دابا غادي نشوفو لي زوتي ديال إذا دو بيت. يعني نشوفوا إذا لي زوتي دو بيت هما هادو. كاين أولا كاين بور. إلا قالوا ليك مثلا خرج لنا واحد مثلا شي جملة أو بيان إكسبرسيون دو بيت دون لو تيكست كتبحث على بور. إلا كان بور في الجملة كتبها من البداية للنهاية. المهم خذ هاد بور مزيان. ثم ممكن يكون افانكو لقيتي افانكو. إذا خصك تاخذ هذيك الجملة اللي فيها افانكو باش لأنها هي اللي فيها اكسبرسيون دو بي. يعني كاين افانكو مزيان. ثم كذلك كاين ماذا؟ كاين دو بور او بيان بوركو. كاين بوركو او بيان. اذا كاين بوركو او بيان او كاين افان. يعني هنا كاين افان يعني بلس يعني افان دو بلس infinitif verbe infinitif يعني أننا شرحنا ديجا شنو هو infinitif. يعني لو فيرب ما كيتكونجيكاش يعني ما كيتحولش في هذا في الجملة. يعني افانكو وكاين كذلك بوركو. إذا بوركو حتى هو هادشي كلشي يعني كيدل بأنه هو لو بيت هو الهدف. إذا لو بيت هو الهدف مزيان. وكاين كذلك دو بوركو
دو بور كو. الوغ بيان، اذا كاين وكاين كذلك دو كران كو، دو كرانت كو، دو كرانت كو. بيان، دو كرانت كو. اذا قلنا اذا غادي نشرحو، شوف الله يجزيكم بخير، اللي مهم في هذا الدرس وهو انكم تعرفوا هاد سبغون ou bien les outils du بي. هادو خصكم تحفظوهم وتعقلوا عليهم بانهم كيما درت في هذاك الفيديو ديال لا كومباريزون، درتو على شكل خططه. اذا حتى هو هذا، غير هذا بديت معكم بالجمله. اذا بديت معكم بالجمله. اذا كاين بور يعني لاجلي، اذا كاين لاجلي، لاجل يعني هو لاجلي. اذا ثم afin كو لذلك او قصد، لذلك او قصد، لذلك او قصد، قصد او لذلك، لذلك ولا لذلك ذلك الى اخره، وبيان قصد. مزيان. ثم من ثم afin دو، بيان afin دو حتى هو يعني بلس انفينيتيف هو من اجلي، من اجلي مثلا، هو من اجلي، من أجلي. مزيان. ثم كذلك بور يعني كاين بور كو لذلك أو قصد، حتى هو كذلك قصد أو بيان قصد من أو بيان إلى آخره، أو بيان من أجلي ولا أجلي إلى آخره. دو بور كو من الخوف، من مثلا من الخوف، من الخوف من مثلا. مزيان. ثم كذلك هناك دو كرانت كو، دو كرانت كو يعني كذلك من الخوف من كذلك. اذا هاد لي زوتي خصكم تحفظوهم وتعرفوهم مزيان. يعني حيتاش دائما كيكون السؤال الثاني على ما اظن في لونغ، كيكون في لونغ يعني كيكون في هذا، كيكون فيه relevé dans le texte une expression de but. زين. إذا لقيتو بور خذوا الله يجازيكم هذيك الجملة اللي فيها بور. لقيتو افانكو خذوا هذيك الجملة اللي فيها افانكو. لقيتو افان دو بلس فيرب انفينيتيف خذوا هذيك الجملة اللي فيها هذا. إذا بوركو يعني خذوا هذيك الجملة اللي فيها كذلك دو بوركو، ثم كذلك دو كرانتكو. يعني الهدف من هذا الدرس هو أنكم تعرفوا هذا الشيء. حفظوا غير هادو بعدا، حفظوا غير هادو الله يجزيكم بخير. الله يجعل البركه. الا حفظتوا غير هادو فهمتوهم يعني راه غادي يكون في النص، يعني وغادي يكون في النص بحالهم وخصك تخرج يعني الجمله اللي فيها هاد لي زوتي، يعني هذه الادوات. دابا كنتمنوا تفهموا. اذا دابا يعني كنتمنوا تفهموا، وبغيت نقول لكم يعني ما تنساوش الاعجاب والبارطاج والاشتراك للقناه، يعني قصد يعني تشجيع لنا ويعني التواصل في هذا المشوار لنشرح لكم دروس بحال هكا. اذا نتمنوا تفهموا رغم سرعه هذا يعني سرعه الشرح. كنتمنوا تفهموا. الى حصه اخرى جديده ان شاء الله. راه كنوعدكم بانه ان شاء الله الى لحتوا الى لحتوا يعني في التعليق الدروس اللي بغيتو نشرحوها، يعني راه الا بغيتو باش نشرحوها يعني راكم غادي ديروها في التعليق، و انا غادي نكون على ذاك التعليق باش نشوف الدروس.